Next game. عم نتبهدل وبعدنا مكملين. Next game. معك دقيقة، بدك تغمضي، قلت أنا وقتها شفت هيدي، بدك تغمضي عيونك وتطلعي تجيبي شرشف ومخدة. حلو، ما بدك أعرف وينن. وما تنسي الجرس. الله يستر. انتبهي على الدرج، safety first. دقيقة. You made it. قد ايه؟ عن جد؟ أكيد إنه هيدا شرشف؟ Okay، اعملوا حالكم إنه هيدا شرشف. Thank you. طوري طلعت بوجهي، ضربت ايدي عليها. Next game. واللعبة الأخيرة. يا معك دقيقة ونص، بدك تفكي شي من السيارة وتجي. شو صعبة؟ ما هي كلها سيارتي. بفتكر فيني اجيبها كلها. Okay، مفاتيح، فيني اجيب المفاتيح قبل ما اعمل تينج؟ يلا run. Okay okay. شو سريعة. Run. And the game starts. شو بدي فك؟ شو قلنا فكي شو ما بدك. بخاف من الدرج. يا لطيف، عمهلي عمهلي. برافو، يعطيك العافية. جربت فكلكم تبع البنزين بس هيدا ملقطة فيها، قلت أنا بشممكم ريحة طيبة. مش دايما عم نشمها. قد ايه gracefully، بس بفتكر فكيت رقبتي على الدرج، فكيت رقبتي بس جبت ابيتات لمرة الجاي. اهين game كانت، مع انه صعبة بس ما تخيلت انه تطلع هينة، انه طلعت انا ومسكرة عيني، ما تخيلت ابدا اوصل على الخزانة دغري. ايه هيدي اللي بدي اجيب فيها حرام، شرشف ومخدة، بفتكر هيدي. بعتقد الناس رح تتسلى كثير بهيدا ال game show، لانه هلا بالعالم العربي وخاصة بلبنان الناس موجوعين بقى، بحاجة لاشياء ما لازم يفكروا فيها، اشياء light light light، بس بفتكر انه رح يتسلوا hopefully. Thank you, bye. بس bye. لا Bye سينتيا.